تفيد من هذا التصوير. هسه هذا التصوير okay، انا اروح اشوف انه هذا كان مو صاحبه واخوه 24 ساعة سويه، ليش هسه جاي يخنق بيه؟ انا اروح له واشوف انه. ها ابو العبد راح يموته، هذاك علم صوت انت وخر عنه. مو انا قتلته، لقيته ميت. ميت ابو عبد؟ صار ساعة عليك انت منك تخنق بيه، يعني مو انت أنا قتلته. قتلته؟ لا انت قتلته، رايح راح اقلبه انا. والله مو وش انا. يصير خليه يصير. ايه استخلصت منك ابو العبد، قتلتك وارتاحت. راح دورك ابو العبد، مات ابو العبد، خلصت السالفة كلها.